تبع غير الجرة. طريق جاي منه ماناش غالطين. ماناش غالطين؟ بصراحة غابة قوية يا جمال. أدغال. أدغال. دوك رانا حاليا حكمنا طريق تاع الواد. فريش. كنت تضرب في التوت جمال؟ التوت. توت ها؟ التوت naturel خويا. Naturel c'est vrai. في البري. واش بارد؟ تاعنا مشرطك و normal تهبط عادي. وين هبط تمريض. عاونوا عاونوا جمال. خلاص خلاص راه اول خلاص. هيا هنا جمال قلنا شو عندك ثما؟ والحالة كيف؟ مليح. ها؟ بارد يا جمال. بارد ها؟ واش رايك؟ بارد. هلا. روعة. وامين كيف؟ قول حاجة الامين من ثم قول له. dédicace ليك امين. لقيتها فيها 3 مترات. فانا نعومو. هاي الحسين اعطينا واحدة تشوف. ها plongée هاي. ها لابس سروال para باطل وها plongée. جمال، واش تقول لهم الجماعة اللي يديروا الشوا كيما هكذا ويخلوا بلاصه؟ نقول لكم انايا، المهم الجماعة اللي راهي تخرج للغابه ودير les randonnées، المهم كي يكملوا الطياب تاعهم يلموا حاشاك الزبل تاعهم هذا ويخلوا بلاصه. ولا عفسه ولا ما يخلوهاش فيها. المهم يخلوا بلاصة نقيه. بلاصة نقية بصح. voilà، كيما صتها نقية خليها نقية حبيبي، صتها موسخه معليش نقيها. هذه اللي نحبوا نوصلوها الجماعة اللي راهم يخرجوا ويديروا.